عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عندنا هذا الفيديو هذا spécialement الناس اللي كتقلب على بونك بادا هولاند تكنولوجي ال E 27، شي حاجة مزيانه، اللهم بارك. بالنسبة للثمن ديالها حاليا كتبقى ب 45 درهم، غنديرو فيها promotion والله يسخر للجميع بدون احتكار لا ضغط على المربي. خليك معايا باش تشوف la qualité كي دايره. اللي كنهضروا على l'emballage، اول حاجة مهم filetage نحاس، وبالنسبة للخدمة ديالها ها هي حرشه. الطبعة ديال بونك بادا غادي يخلص راه CE version قديمه. بالنسبة للخوت اللي كيسولوا مثلا، بالنسبة اللي يلاه غيشوف الفيديو عاد جديد في ال domaine ديال التربية ديال الدواجن، ما كيعرفش لمن كتصلح هذه، يقدر يشوفها كانها بوله ديال l'éclairage، ولا يقدر تكون عنده فكرة ديال انها بوله ديال التسخين، ولكن ما عندوش فكرة عليها واحد يعني عليها واحد المعلومات اللي ضروري خصو يعرفها. الميزة ديالها يعني هذا هو اللي بغيت نقصد. بالنسبة للبوله شنو الميزة ديالها على باش نقدر نميزها او نفضلها على السخان ديال الغاز. الا كنت انايا كمربي ديال، انا بالنسبة ليا شخصيا كمربي مثلا نقدر نخدم بها حتى 1000 ديال الفلوس نخدم بها، فهمتي؟ ما غنخدمش ببوله وحده، ولكن غنخدم بالمصباح ديال التسخين، فهمتي؟ بالنسبة ليا علاش؟ لان الا شعلت بولات نقدر نمشي مهني، تحرقت ما عنديش مشكل فيها، تحرقت وحده يبقاو ثلاثة خدامين، درت ثلاثة تحرقت وحده يبقاو جوج خدامين، ما عنديش مشكل. عكس الا خدمت بالغاز راه كيخصني نبقى خدام 24 ساعة على 24 ساعة، راه كتديني عيني نص ساعة ديال المكانة 35 دقيقة، خصني نفيق نولي نضرب ضريره على الفلوس نشوف، او لا على الاقل لا نوض نتصنت نشوف نطل ياك ما السخانه طفاو. عكس المصباح، المصباح ما عنديش مناش نخاف، لان الا كان شي تسرب ديال الغاز طفات البوطه يبقى شي تسرب ديال الغاز يقتل ليا الفلوس كامل. بولا لا، فهمتي؟ عاوتاني ما غاديش عندي انا quantité وغادي نخدم بولا وحده، لا، فهمتي؟ هذه هي الميزة ديالها. بالنسبة لهاد البولا راه كتصلح لكاع الحيوانات وكاع الطيور، شنو ما بغيتي تخدم بها، يعني تسخن القنيه، تسخن، يعني هذه كتصلح للتدفئه. راه كاين الناس ديال الحجامة اللي كيخدموا بها دابا حاليا، الناس اللي كدير الحجامة يعني استعمال بشري ماشي غير الحيوانات فقط. وخلاص العنوان راه عندنا في مدينة فاس، ال dépôt كاين في بن سوده بالضبط، 06 63 23 40 94 او 06 66 49 51 03، groupe La Ferme MA. راه كنديروا التوصيل في المغرب كامل من 35 درهم وانت طالع على حسب ال colis قداش بغيتي. والله يسخر لجميع الاخوان. السلام عليكم.